اخر فيديو بقناتي. قضينا أيام كتير حلوة على اليوتيوب مع بعض. أحلى سنتين مرقوا بحياتي السنتين اللي عشتها معكم. وهلأ اجى الوقت اللي صار لازم فيه إني أترك اليوتيوب. أنا ما عاد أنزل أي فيديو على اليوتيوب، بس حابة إني لكم شغلة. باي. شو المسخرة هاي؟ شو مفكرين العالم قدامكن؟ خواريف؟ بقر؟ احترموا الجمهور اللي عنكن، احترموا الناس اللي عم تتابعكن. شو هالمسخرة هاي؟ من جد شو هالمسخرة هاي؟ ما في انسان بمر بحالة، بمر بشي صاير معه ظروف، متابعينك هدول هن اللي صنعوك، هن اللي سووك. انا متابعيني اليوم بدي افصلها بيني وبينهم، بطلع فيديو طويل عريض بحكي ليش وكيف وشلون شو هاد، وحدة عم تصرخ جوا ومدري شو هاد؟ ايه شو مخطوفة انت؟ ليش انت بدولة ما فيها قانون؟ انت قاعدة بتركيا، تركيا دولة فيها قانون، فيها بوليس، فيها امن، ما في هيك شيء بالكرة الأرضية. شو الدرامات هي اللي عم تسووها انتو؟ احترموا جمهوركم ولو، والله العظيم مسخرة. اخواتي انتو اللي عم تتابعوا هي العالم، على شو عم تتابعوهم؟ بس بدي افهم انا على شو. انا بزماني انحطيت بموقف، اجاني اعلان موجودة فيه هي البنت، رفضته، ليس تكبر او شيء. انا اللي بيكذب على الناس وبيعمل احتيال ما بحط ايدي بايده ولا بعمل شغل معه. هاي البنت لا هي بتلعب لا هي بتعمل شيء، هي فقط بيجي شخص بيكون عم يلعب بتركب صوتها على الفيديو، وهالناس الله وكيلكم مثل الخواريف شاط ريالتهم وماشي بهالحياة. بنت، بنت عم تلعب ببجي، بنت. طيب انت البنت وين شفتها عم تلعب ببجي؟ اذا هي بتطلع بفلوجات وبتطلع حالها فيديو، ليش ما عم تطلع حالها face cam على الفيديو؟ استغربت ما؟ طيب ما زالها هي مشهورة وعندها هذا العدد من المتابعين، ليش ما معها عقد بالفيسبوك؟ وليش ما معها عقد بمنصة تانية؟ ما رح تزبط. شلون بدها تطلع بس مباشر وتحط face cam ومو هي اللي عم تلعب؟ شو هي فيديو طوله 30 ثانية انا bye. وهديك المرة هذا كمان اللي معه اسمه جيفارا العلي، كمان خطفوني بمزرعة ابو قاسم مدري وين، كمان على حدود ما بعرف وين، عمل كمان دراما، شال العالم تصير تنشر. بكره شوفوا يعني اكبر دليل، فوت على القناة هلا، عمول هيك تمام، شوف مشاهدات هذا الفيديو قديش بتفرق عن بقية المشاهدات الفيديوهات الثانية. يعني هذا الفيديو جايب 600 ألف، هذا الفيديو جايب 600 ألف، هذا جايب 900، هذا جايب مليون و100، هذا جايب 800. اشمعنى هذا ب 24 ساعة جايب 2,300,000؟ لأنه دراما، وهذا الشيء اللي هي بدها تحصل عليه. طيب وين الاحترام للمتابع؟ هذا المتابع يلي اشترك عندك وقدم لك وسوى. بدكم ترجعوا على تاريخي انا، شو هي الدراما اللي سويتها انا عدم مؤاخذة؟ اي ما طلعت لكم انا بهيك فيديو بليد بهي الطريقة؟ نصب هاد، شو هالنصب هاد؟ شو هالتفاهة هي يا زلمة؟ لا وبيجي واحد بيكتب لك بال live سمعت بقصة فلانة؟ مين فلانة؟ لا هي اللي بتلعب، لا هي الصوت اللي محطوط على الفيديو ب quality عالي من مايك تبع سماعة احترافية، صوتها هي وعم تحكي، والفيديو مصور من جوال. طيب انا لما بدي اجي اصور من جوال سامسونج، مع احترامي للجميع، لما انا بدي اصور من جوال سامسونج تمام، ليش عم يطلع معي quality عالي بالصوت لما هي بتحكي، مع انه انا عم صور من جوال سامسونج؟ الفيديو اللي انتم عارضينه على اليوتيوب، يعني اي هلا فيديو انا بفتحه مثل هيك فيديو مثلا، Markanızı online olarak inşa edin. Hem de güzel نحن ما لنا اولاد اليوم، نحن ما عمرنا يوم يومين بالمنصات هي اللي نحن موجودين فيها. okay هلا هون صار، هون صار يتصور خو قاطشين بالمونتاج اسم الموجود واسم الغير موجود وكل هاي الامور مقصوصة. يعني والله العظيم ما بعرف شو بدي احكي، انا ما بعرف شو بدي احكي من هدول صناع المحتوى. شو هاد؟ هذا فيديو مصور من جهاز، هلا دقيقة شوي حتى لا okay غيره لهذا. okay هذا الفيديو مصور من جهاز سامسونج، تمام؟ لما بتيجي على على الصوت نفسه بتلاقي صوت quality عالي. طيب انت شلون عم تصور من جهاز سامسونج؟ هذا ليس تصوير ب Elgato، انما هذا تصوير من الموبايل نفسه. هذا مو تصوير Elgato، هذا تصوير من الموبايل نفسه. طيب انت بتيجي على على الفيديو بتلاقي صوت الشخصية لما بتحكي مسحوبه ب quality عالي. طيب انتم مصورين الفيديو من جوال، ولكن ال quality تبع الصوت هو quality عالي. هي طبعا نقاط ما رح يفهمها الا ال streamerيه والا اليوتيوبريه. فهو بالاخر بالاول ضحك، في شخص عم يلعب وفي شخص عم يطبق صوت على الفيديو. انا مرة تشوفوا انحطيت بموقف لحتى انا برر لنفسي اكثر، ولحتى انا شيل هي الامور من بالي. شو صار؟ مرة صار معي موقف كالتالي. صارت بطوله، البطولة تابعه لبرنامج معين. okay، البطولة تابعه لبرنامج معين. جينا على تبعين منظمين البطولة، شو طلبوا مني؟ طلبوا مني فيديو لعب، وطلبوا مني تصوير face cam. هذا الشيء موجود على جميع الاعضاء اللي موجودين بالبطولة، حتى يعرفوا اذا في هكر ولا لا بالناس الموجودة بقلب البطولة. قام انا رجعت له تبع الشخص، قلت له صديقي فلانه موجودة بالبطوله صح؟ قام قال لي ايه. قلت له فلانه رح تصور face cam وتصوير الجهاز من جوا؟ قال ايه. قلت له اكيد؟ قال اكيد. قلت له بعد البطولة انا بدي اياه للفيديو، انا بدي اياه للفيديو اخي، انا بدي كذب حالي، انا بدي كذب كل هي الامور يلي انا عم شوفها، اللي هو خدع على الناس وهو تضليل على الناس. قلت له انا بدي اياه للفيديو. قال تمام بعد البطولة بنرسل لك الفيديو. جينا بعد البطولة قلت له اخي وين الفيديو تبع فلانه موجودة معنا؟ ما هو streamer YouTuber، هو مثلي مثله، وين الفيديو تبعه؟ ما كان يجيني الفيديو. ضليت وراه، ضليت وراه، وضل يتهرب مني، وضل يتهرب مني، وضل يتهرب مني، وما كانوا يعطوني الفيديو، لانه مو هي عم تلعب، مو هي عم تلعب. انما الناس عنا للاسف بس يشوفوا بنت بيرتخوا، خلص اوه بنت يا لطيف يا لطيف، انشلوا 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 ركبهم. شوفوا فلانه، انتوا بتريدوا الناس تضحك عليكم؟ غريب والله غريب. انا عندي متابعين وعندي ناس بطلع في فيديو هيك دراما لمدة 30 ثانية، والله بقول انا ما عاد فيني اكمل، بعلم اختي تصرخ من جوا، رفيقتي موجودة عندي بالبيت، صرخي انت بعد 10 ثواني. ايه شو هاد؟ شو هالقرف هاد يا زلمة؟ غريب والله، والله غريب. انا الصراحة يعني انا بأسف لهيك موقف اليوم انحطيت فيه وصرت احكي بهيك امور. بس انتو لإيمت تكونوا تضلوا تتابعوا هيك شيء؟ لإيمت هي التفاهة موجودة عنا بالوطن العربي؟ لإيمت هي المسخرة موجودة؟ لإيمت هذا المحتوى الزبالة موجود عنا؟ ولسه الناس بتيجي شو الله وكيلك، والله ما بدي ادخل بحديث، الله وكيلكم ما بدي ادخل، بس عن جد بتعرفوا على شو بزعل؟ والله العظيم انا بزعل على الناس يلي عندها محتوى ويلي عندها اداء اسطوري، ولكن هي ما واصله. انا هذا الشيء لا تيجي تطلع علي، انا الحمد لله انا تعبان على حالي وموصل، انا تعبان على حالي وموصل، بس انا عم بحكي على البقية. على سبيل المثال اعضاء ال clan عنا، عندك كل واحد قسما بالله اسطورة، اسطورة باللعب، اسطورة ما حدا بيعرفه، وبده يشق الارض لحتى يوصل، وبده يعمل ويشيل ويحط لحتى يوصل، ولكن اولاد بلدنا وين؟ اولاد بلدنا عند الماع عم يمعوا عند فلانه وعلانه، بس على صوتها، اللهم على صوت مركب على ال game. شي بيقهر، شي بيضايق لما تشوف اولاد بلدك عم ينضحك عليهم بهي الطريقة، ولما تشوف الناس عم ينضحك عليها بهي الطريقة. على تحدي هذا الشخص يطلع face cam و hand cam ويفرجينا اداء نفس الاداء اللي عم يتقدم بالفيديو. ما في، ما في اخي، كله ضحك على البشر، كله ضحك عليكم. فهموا، فتحوا مخكم بقى واعرفوا انتوا وين عم تمشوا. شي بضايق لما تشوف حدا من اسم لاعب سكريمات معروف بيجلد جلد ما طبيعي، أداؤه جدا محترف، ما عنده 20,000 على اليوتيوب. شي بضايق. يا ريتني ما دخلت بهذا الحديث، لا والله، لا والله يا ريتني ما دخلت من هذا الحديث وربطت اسمي اللي أنا تعبان عليه بهيك أشخاص تافهة. والله العظيم يا عيب الشوم، بس يا عيب الشوم. يوم هداك بيطلع لك انخطفت ما بعرف بأنه مطرح، كل يوم والتاني بيطلع لك واحد بيقول لك أنا رح أترك اليوتيوب، رح أترك ما بعرف شو. احترموا متابعينكم، متابعينكم يلي صنعوكم، لولا اشتراككم ولولا تقدم الدعم، تقديم الدعم لإلكم، انتو وين كنتوا؟ وين كنتوا؟ مين بيعرفكم؟ احترموهم لهدون أقل شيء. تطلع تألف كذب بهي الطريقة يا زلمة، شي بيلعب النفس ولو؟ ولا هذا موضوع المقالب اللي موجود؟ صلك عم تمقلب انت ومرتك ببعض صلكن اكثر من سنة ونص، ما مليتوا اخي؟ ما حاج؟ لسه مقلب ومقلب، مقلب ومقلب، مقلب الطوبزة، مقلب الماء، حاج ولو؟ قسما بالله العظيم يا زلمة شي بيقرف، شي بيقرف، بيقرف. بيجوا بعدين بيجي لك واحد بيقول لك صانع محتوى، صانع محتوى، شو فيك انت صناعة محتوى؟ شو فيك شي يا زلمة؟ بتضحك على الناس وبالكذب وبالافتراء. هلا هيك صرت انت صانع محتوى؟ okay. لا، وفي هدول صناع المحتوى يلي بينتظروا اليوتيوبرية لحتى يغلطوا حتى يطلعوا يحكوا. انا هذا الحكي حاكيه على البث المباشر، انا مالي ناشره لا على قناة يوتيوب ولا على هم ولا هم يحزنون. صديقي العزيز، انا ما ناقصني تجيني مصاري من هيك عالم، الله كافيني من عنده. انا بعمري ما نشرت شيء على يوتيوبر وتسلقت على كتافه، انما انا بنشر شيء خاص فيني. الناس اخذ هذا ال live وحاطته باليوتيوب الا بغيره وغيراته، هذا الشغله بترجع لهم. انا اللي علي اني اعطي سترايكات للعالم قدر المستطاع، ولكن لما يكون العدد كبير ما فيني اعطي سترايكات لكل الناس. اليوتيوبريه اللي بيجوا الله وكيلك عندهم محتوى شو هو، في بعض منهم بس بيستنوا اليوتيوبريه حتى يغلطوا بس، يعني ما بينشر عنك شيء ابدا الا تعسب سب لك شي دولة معينة بيجي بيعمل عنك فيديو. طيب ليش ما عملت عني فيديو لما جبت كلات عالية انا؟ ليش ما عملت عني فيديو وقت انا دخلت بال top 100 على العالم؟ هديك ما بتعني لك، هديك ما بتعني لك، بس انت بيعني لك الغلط تبعي. لما انا بغلط، لما انا بسب، لما انا بعمل، ولا كأنه انا حالي حال بقية الناس بهالمجتمع، انما انا شخص موجود من كوكب اخر. انا الوحيد لازم ما اغلط، انا الوحيد لازم ما اوقع بالغلط، انا الوحيد لازم ما يكون عندي ردة فعل. ليش؟ قال لاني يوتيوبر مشهور. ايه مرحبا والله، ايه والله مرحبا، ايه والله مرحبا. حاجلو اطلعوا من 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 هالمسخره اللي انتم فيها. عروف، عروف انت مين عم تتابع؟ عروف تابع يوتيوبر عنده محتوى، تابع شخص عنده quality بالفيديو، تابع شخص اليوم وصل لمرحله صار قابض من اليوتيوب 600 700 الف دولار ولهلا ما عنده مايك مثل العالم والناس. هذا على شو بدك تحترمه؟ ولا ما عنده كاميرا مثل العالم والناس وبيضل بيتمسكلك. هذا مأنشح اذا على حاله ما عم يصرف، على متابعينه بده يصرف، الا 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 على قناته بده يصرف. بتلاقي الناس ها راكده معلم، راكده راكده، بس لانه في بنت، بس لانه في بنت. يا زلمه على هالمجتمع اللي انتو فيه يا زلمه شي بينفرز، قسما بالله العظيم شي بينفرز. انا اسفا اسفا شوف الناس ماشيه بهي الطريقه، والله اسفا اسفا عليكم يا السوريين اليوم بهي الطريقه، والله اسفا. اي والله. نحن من ايمت عنا هيك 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 محتوى؟ من ايمت؟ من يوم يومنا ما منتابع الا الناس الاكابر، ما منتابع الا الناس اللي عندها محتوى، ما منتابع الا الناس اللي عندها شيء اخلاقي يا زلمه. اليوم الله وكيلك بتلاقي الناس مشلحه بالتعليقات، يا لطيف ويا ستار، يا لطيف ويا ستار عند هاليوتيوبريه هدون. فتحوا مخكم واعرفوا انتم مين عم تتابعوا، فتحوا مخكم واعرفوا انتم مين عم تدعموا، فتحوا مخكم واعرفوا انتم شو عم تساووا. تابع ناس من اصلك، تابع ناس من طيبك، تابع ناس من جماعتك، تابع ناس تفتح الفيديو قدام اهلك وتحضره وما عندك اي مشكلة. والله شو بدي احكي لاحكي، قسما بالله بيخلص شحن الكاميرا وشحن اللابتوب والايباد والدنيا كلياته وما بيخلص الحكي، ما بيخلص. بس هيك الناس معلم كالانعام بل اضلوا سبيلا. شي بينفرز قسما بالله العظيم. انا افتح live يجي واحد يكتب لي شفت فلان شو صاير معه، يا زلمة ولو، يا زلمة ولو، بربك يا زلمة، بربك يا زلمة. لا وأنا رحت كمان من غبائي فتحت الفيديو. قسما بالله العظيم نزلت من قيمتي، ونزلت من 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 من, من الاسم يلي أنا تعبان عليه لما فتحت هيك شف فيديو وشفته بعيوني. يا لطيف يا لطيف، عيوني إذا بشيلها بكبها بزبالة قليل. ضحك على الناس وغش وافتراء. تيجي بعدين بيقولوا لك صانع محتوى، صانع كذب وليس بصانع محتوى. عيب له. شوف هذا بيقول لك هدي حنش، شقفة جربوع ما معروف قرعة ابوه منين. طلع اليوم صار يطلع معه عالم يخبط بكتافه ومسخرة الى اخره. ولا هداك المثل الضفدع بيحط لي يفضع عينكم، يفضع عينكم ولا بشر. صلي على النبي يا زلمة، صلي على النبي. ولو صاروا يجوا ينقال اسمائهم مشاهير سوريين. يا اخي لا تجيبوا هي كلمة سوريين، لا لا لا, لا تشمل لي اياها على هيك عالم. قسما بالله العظيم انت يا زلمة كأنك عم تسبنا. والله ورب الكعبة، ورب الكعبة ها سبني، بس لا تجي تفرجيني من هدول جماعة المرقوصين، هدول الشباب اللي عم يطلعوا على منصات ما بعرف شو هي، وتقول لي هذا مشهور سوري. سبني ولا تفعل هذا الفعل، سبني ها ولا تفعل هذا الفعل. في شي بينفرز يا زلمة، شي بينفرز، بينفرز. يلا سيدي، على العموم خليكن عم تتابعوا انتو هي الناس. رجاء اللي بيتابع هيك ناس ليتابعني انا، رجاء.